السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا ذهب أبو غلب ويا الباب الثامن عشر. لا باب الموبايل عرف المتصل محمد أخوي. موبايل رفع حاجمه شمال الموبايل على مخده يمين. فذهب ما تبين إلا أجنزك بالعباس. لا تخليني آخذ الموبايل منك، وحتى أخوك حبقة فاهمة. وهسه حضري روحك بعد ساعة نطلع للنجف. لا قمت ووقفت ما أعرف أنا ما ذبلي إذا ما ذبلي حجاية أقهر بيها. قلت له شو نسوي بالنجف؟ أنا أعرف بيت أمك وخالتك هنا. راهب لا تجيبين طاري أمي مفهوم؟ لا ضحكت باستهزاء قلت له أنا ما أجيب طاريها، بس للأسف على ابنها اللي قامنها بوحدة بتليل. ما حسيت قرحاوة خصري بيده لزمني وذبلي رجل وهو لازمني، بحيث ما أدش وقت نمت وصار فوقه. رجع قلبي يدق بسرعة. أباوع بعيونه كان يباوع على شفايفي. اقترب يمذني وحرارة أنفاسه بوجهي ورقبتي بدون وعي. غمضت عيوني وما أدري ليش أضعف بيده وأكره هذا الظروف. أحس بروحي ما أقدر أسيطر على مشاعري، بس من حكى كلماته رجع إحساس الكره إلي. راهب أعرف ليش هيك تسوين، قصدك مو؟ لا دفعته عني بسرعة وعدلت قعدتي. لا تتقرب مني، قربك يخليني أشمئز منك ومن قلبي اللي بيوم. راهب أنا أشمئز منك ومن أهلك كلهم، خلي هذا الشي ببالك. لا تركني وطلع. صرنا واحد يستفز بالثاني. بقيت قاعدة والباب مال الغرفة مفتوح. صعد بدل شوية ونزل. قعد قدامي يشرب شاي. سمعت صوت موبايله. أسمع يحكي راهب قاعد ولك حضر روحك شوية ونمر عليك. لا نهض من مكانه لابس مدني، قميص أبيض وبنطلون أسود، رافع شعره والمحبس والساعة بيده. اللي يشوف شخصيته يقول هنيالها تاخذه. ما يدرون بي مثل كفر الموبايل، بس الغطاء حلو وداخله مليان سواد. فوعت له أخذ الموبايل والسويتش وأشياء اللي بمعنى قومي. قمت أنا لافة حجابي ولابسه الجبة السوداء وحجاب أسود، وقررت ألبس أسود، وتمنيت يسألني علي من لابسه هذا اللون. وفعلا قبل ما نطلع التفت لي هو رافع حاجبه. راهب منو مات؟ لا ابتسمت بطرف شفتي وجاوبته انت متت بالنسبة إلي. اقترب مني وباوعلي من فوق للجو وابتسم وهز راسه. راهب حلو عليك وتعودي على هذا اللون لأن لون عيشتك جاية وياي. لا بدا وجهه عني ورجع التفت لي كمل كلامه. راهب ولو أنا مش شفتك لابسة فرحت. عبالي جلال مات من الصبح قلت أوزع ندب الوجه الله. لا بقلبي قلت يومك قبل يومه. تركني وطلع قدامي. طلعت وراه قال راهب اصعدي بالورا. لا على اساس ميتة حتى اقعد يمك. راهب الظهر جلدك يحكك اليوم. لا صعدنا بالسيارة وبدأ يسوق ووقفنا قدام الشقة القديمة مالته. طلع نفس صاحبه بيده جنطة. اجى فتح الباب وصعد. قاسم السلام عليكم. لا رد راهب رد عليه وعدل الجامع جهتي. قال راهب بلسانك عظم ما تردين السلام. قاسم راهب بدينا من الصبح اترك البنية. لا أحس تفشل تفشلت تفشلت وردت أبكي بصوت عالي. سمعت صاحبه قال قاسم خويا ما عليك منه، الأخ صاير ما ينجرع حتى وياي من راهب احترم نفسك حيوان. لا ولكن هم زلم يتناقرون. شوية وراهب سأله راهب بشر شلون الوضع وياك؟ ما سألتك البارحة خويا قاسم خويا يا وضع خالتكم قاسم قافلة هالمرة وتقول إذا ما عبست أروح أقعد يم ختام أختي. راهب بشر شلون راهب كان ما تفضها وتعبس. قاسم ولك هي غير تريد تخطب بنت خالي وقافلة عليها. راهب كان ما تخطبها ذا خوش بنية وأهلها خوش ناس وأمك تحبها عليش تنتظر. لا حسيت يبس مبني. ما اهتميت بتعمد يهيني لأن مبين من نبرة صوت استهزاء. قاسم شوف البطران ولك بنت خالي عمرها 19 طالبة سادس إعدادي بعدها طفلة. وينها أباها بحلو خوش حجي اقبل حتى تربيها على ايدك. قاسم هو أنا على هذا كبري وأريد واحد يتبناني حتى يربيني بيا حيل أربي زعاطيط أنا. أباها بخاف يجي يوم تفك حلقك على هاي الزعطوطة. قاسم أضحك كل شي يصير مو بعيد عد ربك. لا بعد ساعة ونص ساعة وصلنا للحلة. سمعت قاسم قال قاسم ترى ميت جوع خليني ننزل نتريق. راهب يا الله حتى أنا جوعان. لا نزل بدون ما يحكي. أسمع صاحبه يقول له خلي مرتك تنزل ويانا وهو يجاوب عوفها. نزلوا وبوعدهم وأشوف قاسم
مبين يرزل بيه لأن وجهه ما يقصد طبعا. شوية ورجعوا ما أعرف إيش وقت لاحقوا ياكلون، أنا ربع ساعة أبقى أعرس باللقمة. صعدوا بالسيارة، هو لبس نظارته مو عاجبه العجب. قاسم بدون ما يلتفت مدلي علاقة. قاسم هاج خويا جبت لك ريوق. لا حكيت بصوتي، حكيت صوتي وقلت له شكرا مو جوعانة. قاسم اخذيها بعد اخوش، ترى انا جبتها مو ذولاك الناس. لا حتى صاحبه يعرف يبسمه مثله. الاخ وجهه ما يقص الطبر، بسرعة حرك السيارة شخطها يمشي سريع على ساعة يقلبنا بيها. قاسم يواشك شنو السالفة، ترى الواحد الوحيد اللي امي وبعدني ما شفت وجه الله. وعبست قاسم لا تخاف العار ما يموت. قاسم بويا ليش تخليني اغرد لك وفشل المكان محظور. لا رجعوا يتناقرون مثل الرويسية. تعجب شلون صاحبه ما يزعل منه على كمية الغلط والإهانة. خليت العلاقة يمي ما أكلت منها شي، بس هم فشلة ما قدرت أرجعها. وفشل الرجال طلع أحسن من صاحبه وفكر بيه. الساعة ب12 الظهر دخلنا للنجف وبالتحديد للكوفة. صار بوجهي منارة الإمام مسلم بن عقيل فدوة الاسمه بيهن دموع، واشتكيت له بدون ما أوصل حضرته وأزوره. حسيته من بعيد يسمعني. وصلنا للفرع، وقفنا كلنا قدام بيت وقاسم سلم وراح البيت اللي قبالنا. دخل يمكن هذا بيتهم، طلعوا مو بس أصدقاء حتى جيران. مشى قدامي وأنا وراه، بس الخوف رجع يمتلكني. دق الباب، فتحه ولد شاب يطلع بقدي. نظام هلا خال مشتاقين. راهب هلا ابويا شلونك. لا الولد بقى صافن، الظاهر ما يعرف الضيفة اللي جتهم غصب عنها. دخل البيت وانا امشي وراه مدنقة. تلقتني بنية حلوة، قبل لا تسلم على راهب باوعت لي. تباوست وياها وعيني وعينها مني. عرفت اسمها من سلم عليها قالها فطومة. كملنا طريق الداخل البيت، والبنية والشاب يمشون ورانا وهو قدامنا. التفت للبنية وقالها راهب أمي وين؟ فاطمة تصلي جوا. لارا فتح الباب، شفت مرة لابسة شادر الصلاة وقاعدة على السجادة تسبح بسبحته. ما حسيت غير لزمني من متني. دخل يمها وهو لازمني. وصلنا يمها دفعني للقاع. قعدت يم رجليها وأنا أحس فشل الدنيا انجمعت فوق راسي. بس تدمرني كلامه من قالها راهب تتذكرين قبل سنين قلت لك يجي يوم واخليك ملكة والخدم جوا رجليش تخدمك. اجى هذا اليوم وجبت لك بنت شتال ابوي خدامة جوا نعالج. لا ما قدرت اتحمل اكثر. دنقت ودموعي تنزل ولازم جنطتي بيدي واعصر بيها. تمنيت تنشق القاع وتبلعني. تذكرت من جاب ذيك اللي اسمها سعدية على اساس امه، وهي مو اكثر من بنت لي. حسيت بالذل والاهانة والمهانة. تمنيت ميتة ولا يجي هذا اليوم. المرة فاتح عيونها وباوعلها مصدومة، وكذلك حال الموجودين البنت والشاب اللي يمها. أم أحلام منو هاي يا يمه؟ راهب هاي تصير بنت جلال تشلب. لا نفسي يصعد وينزل والألم رجع بصدري. إيش جاي؟ كان ذنبي حتى أوقع بهيجي موقف؟ المرة ما تعرف تحكي، متفاجئة على مصدومة. يمكن ما عندها علم. أبوي عنده بنت وفعلا رجعت سألته. أم أحلام جلال عمك؟ بس جلال ما عنده بنات. راهب هم قالت عمك. يمه ما عندي عم رحمة الوالديك. لا تقولين عمك ما يشرفني، هذا كلب يكون عمي. وبعدين عنده بس وحدة وأخذتها منه. أريد أحرق قلبه بيها، خلي يذوق شوية من وجع قلوبنا تذوقها إنه. أم أحلام أصخام الصخم. لابا التفتت عليه وقالت أم أحلام ولك عمه صدق انتي بنت جلال؟ لارا رفعت عيني إلها وبوعت لها بقهر. هزيت راسي بمعنى إي. المرة ظلت تضرب على رجلها والنوب ضربت على وجهها. احتارت شو تسوي بينما قابل على تصرف ابنها الحقير. أم أحلام ولك يمه اقعد وفهمني شلون. ولك شلون خطفت بنت الوادم وجبتها. راهب لا تخافين ما خطفتها. أم أحلام يبوع عليك أمل ابنك نهب بنت عمه. راهب شنو السالفة يمه؟ ترى لا خاطفها ولا ناهبها. أم أحلام شلون جبتها من أهله؟ ولك شلون جبت بنت الناس وجيت؟ راهب تزوجتها. لا بقت المرة جامدة ما تتحرك وعيونها على ابنها، وفجأة غمضت ووقعت على صفحة. أول واحد ركض لها راهب، حطها بحضنه وجرد شادر منها وشمر والبنية تبكي والاسم ضرغام. ركض جاب دولكا معي.
انطاها راهب، اخذها من ايده وفتح الشيلة نزعها الها. اباوعلها اختض جسمي يرجف. اول مرة اشوف هالشي عبالي ماذا صار. ياخذ ماي ويغسل وجهه والولد يفرك بيدها. تالي شالها بحضنه وطلع يركض، والبنية ما اعرف شو وقت ركضت، لبست عباية وجابت عباية ثانية. قمت على كيف وراهم رجلي وحدة تطق بالثانية، على ساعة تضربني جلطة من الخوف والتوتر والقلق. خلوها بالسيارة والبنية وياها، بس الولد زمخ بيه راهب ما خلاه يروح، قال له ظل بالبيت ما حد هنا. رجعت قعدت بمكاني وابكي بدون صوت، احس وجهي يحرقني من كثر ما بكيت. المفروض هاي احلى ايامي، ايام حياتي، ايام زواجنا، تكون المفروض احسه اكون سعيدة وفرحانة حالي حال اي بنية. بس شنو، انا كل شي صار عكس وياي. ولابسه ولابسه ولا لبست بدلة ولا نزفيت ولا لبست ولا فرحت. جابني واجا مثل الفصلية، حتى فلوس انطاهن الي ما لحقت اجهز نفسي، يا دوب اشتريت كم غلط. بس من اجيت جبت بقية الفلوس، وهن اصلا ما اخذن منهم غير شي بسيط. الولد بقى قاعد برا، ما دخل البيت وانا بقيت جوا على قعدتي. راهب دمر الكل، حتى امه ما سلمت منه. بقيت بمكاني وادعي للمرة لا تموت ويبليني بموتها، وساعتها ما يرحمني اذا مو هو موت ابوه صار قبل لا انولد، وانا اجي انتقم مني النوب اذا كملت السبحة. ماتت امه ويا جيتي لهذيك الساعة يعدمني بدون ما للساعة 5 العصر. يلا رجعوا دخلوا، وكانت المرة مدنقة قوة تمشي، مبين عليها التعب. راهب لازمها من جهة وبتها من الجهة الثانية، ويدقون بيها يقودون بيها. رفعت راسها باوعت لي بقها ودنقت. رادوا ياخذونها على غير غفر ما غفر. قالت لهم عوفوني هنا اليوم، اريد كل شي افهم. قعدوها بالصالة، راد منها تمدد ما قبلت، بقت قاعدة. راهب يما ارتاحي اليوم وباكر افهمك. ام احلام لا تقول يما، واريد هسه تفهمني. راهب يما لا تعاندين، رحمة تراو ابوي. ام احلام حق علي وصلت حدها، وقلبي على ساعة يسكت. احكي لي هسه وريح قلبي. راهب شو احكي لك يما؟ تزوجتها وجبتها وخلاص. ام احلام وهو شنو الخلاص؟ وش فهمت حتى خلاص؟ راهب منو وياك خطبها؟ وش وقت خطبتها؟ وش وقت لحقت زوجتها؟ وشلون انطوها الك بدون ما اروح وياك؟ راهب ابوها واحد عام وامها كلبة مال فلوس، ايش تتوقعون منهم؟ اكيد يشمروها بدون ما يسألون، لذلك كان سهل اشمرهم. لارا كل كلمة يحكيها سهم نار يحترق بصدري. ام احلام ليش هيك يما؟ على بختك ليش ضيعت حقي هيك قدام ربك؟ ليش طول هالسنين وانا اقول يجي يوم وربي يص ينصفني وياخذ حقي وحق ابوك من جلال، تالي خليته هو صاحب الحق بسوايتك هاي. عشت عمري وانا يومية ادعي واقول يا رب خليني واقفة بين ايديك مظلومة ولا ظالمة. كنت يومي افكر وبذاك اليوم واقول ايش يجيب يوم المحاسب قدام الله عز وجل، واقول له بقهر وانا مهضومة، يا ربي هذا تضيع ابو بيتي ودمر عائلتي وعيشنا بهضيمة طول عمرنا. ردت ياخذ حقي وحق ابوك من جلال، تالي خليته هو صاحب الحق طول عمري وانا اقول مظلومة. تالي طلع ابني ظالم. راهب مو كافي، قام بيبي كافي لا يرجع، الضغط يصعد. ام احلام من عساني بالموت بيبي، ولا شفت اليوم الاكشر هذا. لا عجبي عجبي على راهب يحكي بكل هدوء. امه تفرفح بس مبين قاعد على اعصابه، من عروق ايديه ووجهه انقلب احمر. تالي عافنا وطلع، ما سمعنا غير رقع الباب برا. الولد هم طلع، والاسمها فاطمة ما حكت ولا فتحت حليكها، بس دموعها تحكي عنها. حطت المخدة وتمددت، قالت لبتها جيبي لي البيرق مال ابو فاضل، اريد اشد راسي بيه. راحت بتها وجابتها انطتها لهما، والمرة تعصبت بيه رغم حالتها مبينة حيل تعبانة، بس مبينة ما راح تترك الموضوع إلا تفهم كل السالفة. بهاي حالتها وفكرت بيها. أم أحلامي وفاطمة أخذي البنية، خافت تريد تروح للحمام تتوضى وقت الصلاة. لا صدق كنت محتاجة أروح للحمام. البنية مشت قدامي وأنا وراها. وقفت يم الدرج، أشرت لي على باب فتحة ودخلت. كان عبارة عن ممر وعلى الجهتين حمامات، منهن غربي ومنهن الشرقي تصميمهن، والبانيو للسبح. تمنيت أملي الحوض وأنام بنصه،
وزيح تعب اليوم الكسر ظهري. غسلت وتوضيت وطلعت ما لقيتها البنية واقفت لي. رجعت النفس الغرفة، شفت المرة حاطة مخدة وعليها تربة تصلي بالقاع ما تقدر تقوم. حقها الخبر اجاها فجأة. القهرني من شفت دموعها وتصب وهي تصلي. فرشت السجادة وقعدت يمها. والعجيب اثنيننا نبكي وما ينسمع غير صوت المناشر، واثنيننا دموعنا بسبب نفس الشخص. كملت وهي بعدها. أنا حبيت أبقى قاعدة ومدنقة على سجادتي. حسيت بخشوع وجسمي ورد. كل مرة أصلي عادي، بس هاي أول مرة أبكي على من كل قلبي، وأنا موجهة وجهي لله عز وجل. كملت. سمعتها قالت: أم أحلام قبل الله بنيتي. لا دنقت وغمضت عيوني بقهر ما بي أحكي. أم أحلام إذا خلص المغرب فوتي سبحي وارتاحي حتى نتعشى، وبعدها عدنا حديث طويل. لا هزيت راسي بالموافقة. سحبت الجنطة اللي بيها ملابسي، طلعت تراك نيلي التيشيرت طويل مثل الزي الهندي، وياه حجاب وملابس ماعة. اندليت الطبيخ، فتت للحمام، بس سبحت بسرعة وطلعت لقيتهم ينغلون بالأكل. ردت أدخل، صار بوجهي تو راجع موالي من فوق لجوا. دخل للغرفة، دخلت وراه أمه دخلت وراه وأمه بوعت له. دخلت وراه أمه بوعت له. دارت وجهها، قعد يمها، جر ايدها وهي بسرعة سحبته. رد راد يبوس راسها، ما خلته. راهب يمه تعبان والله، تدرين ما اتحمل زعلك. ام احلام لو صدق ما تتحمل زعلي كان فكرت بنتيجة افعالك. لا باوعت لي وقالت: ام احلام اكلي يمه، شكلنا انا وياك مظلومين بالدنيا قبل الاخرة. لا مجرد كلمات حكتهن، بس كانن كفيلات يجمعن الدموع بعيني. قصت ببلعومي وواقفة مهضومة، واللقمة من أبلعها أحس يسمعون صوت بلعت عبرتي وياها. لافة راسي بالخاولي، لافته نوى رقبتي من بينه. بوجهي، خنزر بوجهي وأشر على رقبتي بمعنى غطيها. ما اهتميت لو رجعت دنقت: أم أحلام اكلي يا يمه، وانت لا تظل تتخاذل ويا البنت. تعالي بنتي قعدي يمي من هاي. لا يستاهل فشلته قدامنا. أخذت ماعوني وقعدت بصفها، صارت تفلس لحم وتحط على ماعوني بعد، بس ما أكلت ما أشتهي. كملنا العشاء وفاطمة جابت الصينية خلت بيها الماعين، والاسم ضرغام شالها أخذها للمطبخ. هم هو وهو هم أخذ السويش وطلع، قالها رايح أتأخر يم قاسم. ما جاوبته، مبين زعلها ثقيل. أم أحلام يمه لا شقد حبيت كل منها. كنت أتمنى عندي أخت. قلت لها شكرا، جايبة مشط وياي. وخرت الخاولي ومشطت ولثيت شعري. خليت الحجاب بإهمال على راسي، بس بالي يمها من شكلها مبينة قاعدة على نار تريد تعرف كل السالفة. صوتها وحكت: أم أحلام وهسه فهميني كل شي صار، وشلون أبوك انطاج بدون ما أنا أروح أخطب له، وشلون اجيتي وياه. لا قعدت أحكي لها من يوم اللي تعرفت على راهب لحد هذا اليوم، بس ما جبت طاري اغتصابي. ما بدت المرة تموت بقهرها واتحمل ذنبها، بس قلت لها جابني بدون عرس، مجرد عقد سيد ومحكمة. وحكيت لها شلون جاب بنات الليل حتى يخطبني. كان هذا أصعب جزء بكل اللي صار، لأن حسيت نفسي ما له قيمة عنده الدرجة يقارني بيهن وينزلني لمستواهن. كنت أحكي بعبر دموع طول ما كنت أقص عليها سالفتي. كانت تضرب على رجليها مدنقة، تمسح دموعها وبشيلتها اللي زايدتها وقال. انتبهت على الساعة، صار منا تقريبا ساعتين ونص نحكي. انفتح الباب ودخل راهب. رفعت أم راسها وقالت: أم أحلام هلا بسيادة النقيب المحترم الماخذ القوادة الكبيرة وخالته بنت ليل. بس ليش ما أخذت الطبال مالتهن باعتباره أخوك الكبير؟